شو اسمه هذا الفرن؟ نازلين. سبحان من أعزنا وأذلكم. ترى هذا الكلام اذا فكر بيرضي الشهداء ولا بيرضي الثورة السورية ولا بيرضي الساروت ولا بيرضي اكبر رمز بيكون غلطان، ولا بالسوري عرفان مين عدو وعرفان مين البريء وعرفان مين الدرويش. حلوا عن الناس الدرويش. ايمتى بدنا نخلص من التفكير هذا المسكين؟ ها هاي الشعب دراويش، فلول النظام، اتباع النظام، اتباع المخابرات، لموه ولا قطوع، اعملوا فيكم اللي بدكم اياه، بس حلوا عنا الشعب، حلوا عنه يا زلمة. هذا شعب معتر ترى، عايف التنكي من يوم يوم، من يوم حافظ الاسد. والله بشوف كل مقطع بكهربك، لو بكهربك بكهربك كمان. ما نكون نحن كل هالشيء هذا، لا بيرضي ثورة ولا بيرضي شعب ولا بيرضي وطن ولا بيعمر وطن. والله انزعجت، والله انزعجت. مو هيك يا اخي، هاي الناس ايمتى تنظف عنا، يتنظف عقولها انه حبيبي انتبه، انت خلص انتهت الثورة السورية، صار فيك تبني بلد. حاسب الناس اللي متورطة في الدم واللي الناس اللي في ايدها دم okay، بس ناس دراويش قاعدة عم ترزق رزق الله بعد عنا. هاي بحاجة لكلمة طيبة كرمال تمشي معك الدرب. انت ما فيك اليوم تشيل تلغي اي حدا من سوريا، ما فيك، لازم تحتويه لو بصفحة. ما فيك تعمر بلد في الماضي، ما فيك تعمر بلد في الماضي. okay في عندهم 70 80% كانوا متورطين نطفون، بس الناس الدراويش قاعدة ترزق الله بعدوا عنا يا اخي. والله تكهربت وقت شفت المقطع. لو اتحدى بني ادم شريف وطني يعجبه هذا المقطع.